مرحبا بالجميع. دائما مع أخبار اللاعبين مغتربي من أصول جزائرية في مختلف الدوريات الأوروبية. نسلط الضوء اليوم على لاعب مغترب يتواجد حاليا في تحضيرات الفريق الأول لنادي أنجيا الفرنسي، ويتعلق الأمر باللاعب الشاب نجايا ياسين. هذا اللاعب الذي تعول عليه كثيرا إدارة الفريق من فرض نفسه في صفوف الفريق الأول لنادي أنجي بداية من الموسم المقبل، وهو ما جعل مدرب الفريق يقوم باستدعائه للتواجد في تحضيرات الفريق، كما أشركه في المباراة الودية الأخيرة لنادي أنجي ضد نادي كون. مع العلم بأن اللاعب جايا ياسين من مواليد سنة 2004 بفرنسا، أصوله جزائرية من جهة الأب والأم، وقد تكون اللاعب ياسين في صفوف نادي أنجي الفرنسي الذي تدرج معه في مختلف الفئات العمرية. يلعب في منصب قلب الدفاع، يمتاز بطول القامة التي تبلغ 194 سنتيمتر، وقد شارك خلال الموسم الفارط مع الفريق الثاني لنادي أنجي أي فريق الرديف في 25 مباراة، وبتوقيت لاعب 1755 دقيقة لعب تمكن خلالها من تسجيل هدف وحيد، كما تلقى خلالها 3 بطاقات صفراء دون أن يتلقى أي بطاقة حمراء. والشيء الأكيد بأنه في حال تمكن اللاعب جايا ياسين من فرض نفسه في صفوف الفريق الأول لنادي أنجي بالدوري الفرنسي بداية من الموسم المقبل، فإنه سيكون أحد الحلول الإضافية لمحاربي الصحراء في قلب الدفاع، خاصة في ظل تقدم بعض اللاعبي المنتخب في السن، على غرار اللاعب عيسى ماندي وكذلك اللاعب رامي بن سبعيني. سلام.